الفكره ان عمرو سامي اللي هو مؤسس الشخصيات الخارقه هو اللي اكتشف الفكره دي وقال لنا يلا نبسط الناس، قلنا كلنا يلا بينا. كل الموضوع ان انا حبيت ان انا ادخل الشخصيات الخارقه في الباركور ونعمل فكره كويسه في شكل كويس، لان الاطفال بيحبوا الشخصيات الخارقه والرياضه. احنا بنلبس الشخصيات دي، بننزل نتصور مع الناس بالذات في مستشفى 57. فكره ان هم يشوفوا شخصيه خارقه متربيين معاها من صغرهم او متربيين عليها من صغرهم، يشوفها في الحقيقه قدامه، دي حاجه في حد ذاتها تفرح. بحس ان انا فعلا شخصيه خارقه، عندي قوه خارقه في ان انا بضحك الاطفال، يعني قوتي في ان انا بعرف اضحك طفل، بعرف ارسم البسمه على وشه. هو ده هدفنا، ان احنا جايين متبرعين بوقتنا، متبرعين بمجهودنا، ان احنا نوصل للناس كلها لو انت عندك موهبه او انت عندك اي حاجه تقدر تقدمها للاطفال دول، بجد هم محتاجين الابتسامه. زي واحد عايز يبقى شخصيه هالك، الشخصيه سوبرمان، الشخصيه باتمان، كل واحد عمل زي بالنسبه له ده هو مثله الاعلى. طبعا شايف ان ده نوع من انواع العلاج، عشان العلاج من الامراض اللي زي دي بتبقى علاج نفسي اولا اكتر ما هو علاج كيميائي او دواء او كده. احب اقول كلمه لاطفال 57، مش عايزكم تيأسوا، عايزكم تبقوا اقوياء ان شاء الله. باذن الله كلنا هنبقى هدفنا ان احنا نساعدكم، وده حاجه اسمها بنسميها احنا العلاج بالضحك، ودي حاجه ان شاء الله همشي عليها واستمر فيها، ان احنا ان شاء الله هنعالج عن طريق الضحك.